ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. رب اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم جدد الإيمان في قلبي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.